غادي ناخذ ديك لا فورمول اللي كتعرفوا ليها هي الفارياسيون دو ستوك اش كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. اوكي بالنسبه لاش للمارشانديز. الو غنمشيو للمارشانديز. شوف معايا باش نقول لك ان هاد لا فورمول راه ماشي سي با اوبليجي انك تحفظها، غير هاد الكونت كيجبدها، غير هذيك انت كتميتريزي هاد لي كونت غتجبدها غير لي كونت. شوف شنو هي عندنا لا فورمول ستوك فينال موان ستوك انيسيال. شنو هو ستوك فينال دو مارشانديز؟ هو 20000. شنو هو ستوك انيسيال؟ هو 50000. 20 ناقص 50000 شحال؟ 20000 ناقص 50000 هي شحال؟ هي ناقص 30000. هاي 30000. سي بون. الوغ سيل فو بلي فاش تخرج لك هنا السولد ديبيتور عرفها راه بالناقص، فاش تخرج لك السولد كريديتور عرفها باش بالزائد. دونك هادي راه زائد 15000، هادي راه ناقص 30000. سولد ديبيتور ناقص 30000. باش نتاكدوا هادي واش زائد 15000 نشوفوا ستوك فينال شحال 50000، ستوك انيسيال شحال 35. 50 ناقص 35 هي زائد 15. اوكي الوغ فو فويي هادي سي با لا بين انني نبقى نحمق مع راسي نحفظها. وي راك تعرفها ماشي ما تعرفهاش، خصك تحفظها. غير بارفوا لي جون كياخذوا هادي وكيعتبروها هادي هي الشابيتر كامله. نو ماشي هادي محور الشابيتر. محور الشابيتر سيلو بلي جوج الحوايج، كيفاش تدخل لي زيكريتور في الجورنال وكيفاش تدخل لي زيكريتور في لي كونت. فهمنا؟ هذا هو محور الشابيتر. الا كنتي عارف تدخل لي زيكريتور في الجورنال وفي الكونت ما عندكش مشكل في الشابيتر كامل. ابخي هاد لا فورمول راه كتجبدها غير على لي كونت. دونك باش نختصروا قلنا سي بو بلي فاش تخرج ديك الفارياسيون هنا سولد ديبيتور عرفها بالناقص، عرفها راه ناقص 30000 هادي. وفاش تخرج لك هنا سولد كريديتور عرفها راه زائد 15000. تفهمنا؟ الوغ هادي هي سي بو بلي كانت كيفاش ندخلوا لي زيكريتور في لي كونت. شفنا الجورنال ودابا شفنا لي كونت تري بيان. هنا بقات لنا حاجه اخرى، غير نشوفوا كيفاش كتكون الكالكول ديال الفارياسيون دو ستوك ولا سينيفيكاسيون ديالها. C'est bon le calcul de la variation de stock ou la signification. Alors donc je simplifie s'il vous plaît, تنختصر هادشي كامل اللي قلنا من الديبي دو لا سيونس جيسكا ماتنون. قلنا هاد الشابيتر ديال الريغولاريزاسيون دو ستوك لو بلوز امبورطون فيه هو انك تعرف تدخل دوك لي زيكريتور ديال الريغولاريزاسيون فاش في الجورنال بلس في لي كونت. في الجورنال زائد لي كونت. تفهمنا؟ شفنا كيفاش كيدخلوا في الجورنال ودابا ها كيفاش كيدخلوا في لي كونت. Et pour قلت لكم ان هذا الفورمول اللي كتعرفوا لها هي لا فارياسيون دو ستوك كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال، راه ممكن تجبدها غير من هنا. ما صعيباش تجبدها من هنايا. غير اون توكا سي بلي حنا غادي نشوفوا بار لا سويت الكالكول ديال هادي وكيفاش امتى كنقولوا ستوكاج دي ستوكاج سولد ديبيتور سولد كريديتور غادي نشوفوا بار لا سويت. اوكي دونك سي كيل فو روتونيغ شنو خصك تعرف من الاول حتى الاخر. تعرف جنسيست على هاد القضيه هادي، تعرف كيفاش تدخل لي زيكريتور في الجورنال وفي لي كونتوني سي بلي. Puisque je fais l'application, je fais faire les écritures au niveau des journaux et au niveau des comptes, maintenant on va passer à autre chose. C'est bon. La partie la plus importante là dedans, c'est simple, à savoir le calcul de la variation de stock et la signification dialogue, le calcul de l'achat vendu et l'achat consommé. Ok. Donc le calcul de la variation de stock. On sait bien que la variation de stock égale stock final moins stock initial. Ok, هذه لا فورمول جينيرال. ستوك فينال موان ستوك انيسيال. باي ذا واي بارفوا كتلقى راه كاين اللي كيخدم العكس ستوك انيسيال موان ستوك فينال، حتى هو الريزولمون ديالو صح، غير هو خصو يرد بالنا حوايج اخرى. اوكي دونك هذا سي با لوبجيكتيف، نديطايوش في هاد الفرات. نكملوا ستوك فينال موان ستوك انيسيال. اوكي لو كالكول ديال هاد لا فورمول هادي ممكن تعطينا اون فالور كي بوزيتيف وممكن تعطينا اون فالور كي نيجاتيف. Ok. Positif c'est quoi? C'est-à-dire supérieur à 0. Négatif c'est quoi? C'est-à-dire inférieur à 0. Alors, on va le raisonnement de كل واحد. Au cas où حسبنا la variation de stock ولقيناها positive. هادشي كيعني شنو؟ أن stock final moins stock initial supérieur à 0. يعني هاد la formule supérieur à 0. تجديد حتى تعرف. La variation de stock supérieur à 0. Ça implique quoi? Implique un stock final هذه غنجيبها ليه supérieur stock initial. شوف stock final supérieur au stock initial. Alors s'il vous plaît هنا فاش تيكون عندي واحد لو ستوك فينال كبر من لو ستوك انيسيال باش بديت. ستوك فينال كبر من لو ستوك انيسيال باش بديت. شوف s'il vous plaît نعطيو اكزومبل.
مثلا عندنا واحد لو ستوك انيسيال دو 10 عندنا واحد لو ستوك فينال دو 15 ستوك انيسيال ستوك فينال s'il vous plaît ok ستوك انيسيال 10 ستوك فينال 15 هي ستوك فينال supérieur au stock initial alors 15 راه هي supérieur à 10 اوكي هادشي كيعني شنو ان لو ستوك ديالي كان صغير كان صغير اي بوي شنو وقع لي عمر السلعه ديالي ما تبشاتش ما باعش دونك هذه كتسمى ستوكاج اش كيتسمى ستوكاج الوغ سي فو بلي فاش كنحسب لا فارياسيون دو ستوك وكتخرج لك بوزيتيف هادشي راه كيعني ستوكاج هذه هي لا سينيفيكاسيون اللي خصك تكتب بارفوا تيقولوا لك كالكولي لا فارياسيون دو ستوك اي دوني سا سينيفيكاسيون يعني حسبها وعطى لا سينيفيكاسيون ديالها دارها تحسبها الا خرجت لك بوزيتيف قول راه ستوكاج علاش قلنا ستوكاج باش تفهم علاش كنقولوا ستوكاج ماشي حفظ قلنا سي لو بلي فاش تكون ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال انا بديت بواحد 10 كلي بياس والستوك ديالي ولاو فيه 15 زدت شريت وما بعتش شريت عمر الستوك ديالي ما بعتش الوغ الستوك ديالي تزاد تتسمى ستوكاج كتسمى ستوكاج دابا لانفيرس او كاو لا كالكولي لا فارياسيون دو ستوك وخرجت نيجاتيف هادشي كيعني شنو ان ستوك فينال موان ستوك انيسيال انفيريور ا زيرو نيجاتيف هي صغر من الصفر اوكي قيمه سالبه جو كونتيني ستوك فينال inférieur au stock initial. Ok? شوف انا عندي واحد لو ستوك فينال صغر من لو ستوك انيسيال. نعطيك اكزومبل عاوتاني عندي ان ستوك انيسيال 15 وعندي ان ستوك فينال 10 ستوك فينال شوف عندي ان ستوك انيسيال 15 وعندي ان ستوك فينال 10 بديت بواحد ستوك فيه 15 وزريت بواحد ستوك فيه 10 هادشي كيعني ان ستوك ديالي تزاد ولا نقص خير يعني انا نقص 10 و 15 ساليت 10 ستوك فينال انت ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال يعني الفينال صغر من الانيسيال هادشي كيعني دي ستوكاج العكس هادي ستوكاج ستوك ديالي تزاد هادي لانفيرس دي ستوكاج ستوك ديالي نقص الوغ كتسمى دي stockage. Alors, la signification de la s'il vous plaît. Si vous avez calculé la variation de stock, vous l'avez trouvé qu'il est positif, qu'un boulot stockage. ما بغيتكش تحفظ بوزيتيف يعني ستوكاج لا فهم ايجاد ستوكاج باسكو فاش كتفهم صعيب انك تنسى ما فاش كتحفظ احتمال اللسان وارد جدا فاش تكون عندنا نيجاتيف تنقولوا دي ستوكاج اش كنقولوا دي ستوكاج اوكي دي ستوكاج فهمنا دي ستوكاج و انفورماسيون اخرى في لي كونت شيماتيك فاش كنا كنحسبوا لي كونت شيماتيك وكنديروا لا فارياسيون دو ستوك وكنلقاوها غير من الكونت فاش كنلقاو سولد ديبيتور عرفوا راه دي ستوكاج سولد كريديتور راه ستوكاج اوكي سولد ديبيتور راه دي ستوكاج سولد كريديتور ستوكاج اوكي حنا اون فوا فوار باغ لا سويت اون ابليكاسيون اللي غنشرحوا فيها دو ا زد يعني من الاول حتى الاخر لي كونت الجورنال لي كونت الكالكول ديال الفارياسيون دو ستوك وهادشي اللي غنشرحوا دو سويت alors je répète le calcul de la variation de stock s'il vous plaît ça peut être positif ça peut être négatif il est qu'un positif tu as le stockage qu'un négatif tu as le déstockage ok il est qu'un positif tu as le stockage qu'un négatif tu as le déstockage donc il y a la signification maintenant passons s'il vous plaît l'achat consommé et l'achat revendu l'achat consommé et l'achat revendu ok donc s'il vous plaît là on va calculer l'achat revendu de marchandises et l'achat consommé de matières et fournitures. Donc parfois tu veux calculer l'achat revendu ou l'achat consommé. Ok? Le calcul il est simple. L'espace de poste c'est 111. Achat revendu de marchandises, est-ce que c'est oui? Il y a l'achat de marchandises qui vont achat de marchandises moins les 3 heures obtenues sur achat. Les 3 heures obtenues sur achat. Qui attaque le valeur d'euro, qui attaque le climat. Rabais, remise, restaurant obtenu sur achat de marchandises. Moins la variation de stock de marchandises. Ok? La variation de stock, mais s'il vous plaît, là il faut faire attention.
أنا راه درت moins ودرت la variation de stock entre parenthèses. Pourquoi? Supposons أننا حسبنا حنا la variation de stock de marchandises ولقيناها نفترضوا أن لقينا la variation de stock de marchandises هي ناقص 100 هي moins 100. Alors je غنقتنع غندير moins 100 ياك moins مع moins اش غتولي plus 100. الوغ ديما لا فارياسيون دو ستوك نحطها بلو سين ديالها بالاشاره ديالها هنا عاد نشوف انا شنو عندي هنايا. الا كانت عندي هنا ناقص وهنا ناقص راه يوليو زائد. الا كانت عندي هنا ناقص وهنا زائد راه غتبقى توجور ناقص. اوكي الوغ جو باس. Donc ça c'est pour l'achat revendu de marchandises. Et pour l'achat consommé de matières et fournitures pour 612 كتساوي l'achat de matières et fournitures moins aussi les 3 heures obtenues sur achat de matières et fournitures, même chose, hein, moins variation de stock de matières et fournitures. Ok, même idée, même principe. Là, j'ajoute que parfois, elle dit parfois, l'achat de marchandises moins les 3 heures obtenues, l'achat net de marchandises. Parfois, كتسمى achat net de marchandises. Alors, فاش تشوفوا معاطينك achat net de marchandises, عارف راه ديجا هما شدوا l'achat de marchandises ونقصوا لي 3 زير. انت غير شد ديك l'achat net ودير moins la variation de stock. هادي aussi كتسمى l'achat net de matières et fournitures. De matières et fournitures. Ok, alors فاش تشوفوا معاطينك l'achat net de matières et fournitures, nous allons dire moins variation de stock de matières et fournitures tout de suite. Ok? Alors maintenant, on va passer à une application qui va refléter et qui va expliquer tout ce qu'on a vu dès le début du chapitre. Mais le one, c'est une application générale. Ok?